تعالوا نعمل أطيب أندومي بتشهي وبطريقة جديدة وب10 دقايق بس مع صوص النودلز الحار. مقلاية على الغاز، رح ضيف معلقة زيت نباتي وقرن فليفلة حلوة أو حدة حسب شو بتحبوا، قطعته وضفته، ومعلقة دبس بندورة وكاسة ونص مي ومعلقة من الجبنة الكريمية. إذا حابين تعرفوا طريقتها موجودة على صفحتي، ومعلقة كاري. وهلأ رح ضيف ظرفين من الأندومي، ورح ضيف عليهم بهارات الأندومي، ورح ضيف عليها شوي من الذرة وشوي من جبنة الموتزاريلا، وغطي عليها واتركها تقريبا 5 دقايق حتى تستوي. وآخر شي رح ضيف عليها معلقتين من الصويا صوص، رح تطلع نكهتها بتشهي. وهيك صارت جاهزة معي أطيب أندومي. وطبعا ما بيجيب طعمة الأندومي طيبة وبتشهي غير صوص الحار. جربوها على طريقتي ومتأكدة رح تعجبكن. وصحتين وألف هنا. سلام.